اجمل واشيك فانوس ممكن تعملوه لرمضان. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. اول حاجة هنحتاجها هو خافض اللسان الخشبي، نقدر نجيبه من المكتبات او من الصيدليات هيكون اوفر. هبدأ ارتبه كويس بالطريقة دي علشان اخد المقاسات. الجزء اللي من تحت كان عرضه 9 سنتي والجزء اللي من فوق كان عرضه 12 سنتي. هحدد كده مقاس بالقلم الرصاص وابتدي اقصه بالمقص او باي بنسة عندنا. وممكن كمان اسوي الاطراف بالصنفرة علشان تساوي الحروف. بعد ما بخلص ببتدي احطه على ضلعين الفانوس واسويه كويس، واجيب ضلعين من خافض اللسان علشان يبقى الجزء اللي من فوق في الفانوس. الخطوه اللي بعد كده جبت مركزات الوان، تقدروا تختاروا اللون اللي يعجبكم. انا اخترت اللون الاحمر عشان يبقى لون الخياميه، وكمان تقدروا تستبدلوا مركزات الالوان باي الوان اكريليك عندكم او جواش. ابتديت كده اطلي كل الاضلاع اللي انا عملتها باللون الاحمر، وهكرر كل اللي عملته ده 5 مرات علشان اعمل 5 اوجه الفانوس، وابدا الونهم بنفس الطريقه. بدات ارتب الاضلاع اللي انا عملتها بالطريقه اللي واضحه دي علشان ابتدي اثبتها بالشمع زي ما واضح كده. هعمل كده 5 مرات علشان اكون معانا ال5 اوجه بتوع الفانوس. طبعا تقدروا تغيروا في شكل الفانوس، انا هنا عملته خماسي، تقدروا تعملوه رباعي او سداسي كمان، هيطلع شكله جميل جدا وتحفه. وكده بعد ما خلصت ال5 اوجه بتوع الفانوس هجيب اي ستيكر خياميه بيبقى موجود منه رسومات كتير او ممكن نستبدله باي قماش. ابتديت اقصه كده على اجزاء الخشب اللي احنا عاملينه بخافض اللسان، وابتديت اثبته بالشمع زي ما واضح كده. عايزه اقول لكم ان الفانوس ده حقيقي سهل جدا وبسيط، وكمان خافض اللسان موجود في كل مكان، نقدر نجيبه ونعمله ونبقى عملنا فانوس خشب جميل جدا وكمان بمنتهى السهوله. وده كده شكل وجه الفانوس بعد ما غلفته وخلصته. هعمل باقي ال5 اوجه بنفس الطريقه، وابتدي بقى اثبتهم في بعض بالشمع بالطريقه اللي واضحه دي. طبعا تقدروا تثبتوه بالشمع هيبقى ثابت جدا مع الخشب. ثبت ال5 اوجه بنفس الطريقه اللي واضحه دي لحد ما كونت الجزء اللي في النص من الفانوس. ممكن كمان بعد ما نثبت كل اوجه الفانوس وعايزين نخليه متين اكتر نزود خافض لسان في كل الجناب علشان يخليه امتن واقوى اكتر. ما تنسوش بقى لو وصلتوا للجزء ده من الفيديو تعملوا لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصل لكم كل افكار رمضان الجديدة. وده كده شكل الجزء بعد ما خلصناه. ابتدى شكل الفانوس يتكون. هنبتدي بقى نعمل الجزء الهرمي اللي بيبقى في الفانوس من فوق. جبت 2 من خافض اللسان وابتديت اخد مقاسهم واثبتهم كويس بالشمع علشان اخد مقاسات بقية الاجزاء واكمل بنفس الطريقة. وكده بعد ما عملت ال5 هبتدي اغلفهم زي ما عملنا قبل كده، وابتدي بقى اثبتهم في الفانوس. هحط شمع على الاجزاء من تحت كده وابتدي اثبتهم بنفس الطريقة اللي واضحة دي. الخطوة دي ممكن تواجهوا فيها صعوبة شوية وانتوا بتثبتوا كل الاجزاء اللي في الهرم بتاع الفانوس من فوق، لكن هتقدروا تعملوها بمنتهى السهولة زي ما عملتها كده. انا هنا بعد ما ثبتهم ابتديت احط شمع تاني علشان اخليها امتن واقوى وما تتفكش بسهولة. ابتديت اكمل بنفس الطريقة، واخر جزء ده بقى ركبته من جوه الفانوس. بعد ما خلصت الفانوس كده تقريبا هنبدأ نعمل القاعدة. انا هنا عملتها العرض من فوق 7 سنتي والعرض من تحت 10 سنتي متوصلة بطول 9 سنتي. ابتديت اجيب ورق ملون باللون الاحمر وابتديت اغلفه بالطريقة دي كده علشان يبقى باللون الاحمر. تقدروا تلونوه بالوان اكريليك لو متوفر، بس انا حبيت اغلفه بالورق علشان يبقى شكله احلى. بعد ما غلفته بالورق الاحمر جبت ستيكر خيامية بنفس الستيكر اللي استعملته بمقاس اصغر 1 سنتي من كل الاتجاهات، وابتديت اثبته على الكرتون بالطريقة دي، وكررت الخطوة دي 5 مرات. بعد كده هبدأ اثبت كل اجزاء القاعدة. ابتديت احط شمع على كل الاطراف واثبت فيها الكرتون بالطريقة الواضحة دي لحد ما خلصت ال5 اوجه بتوع القاعدة. زي ما واضح كده لما بحط الشمع ببتدي اجيب الكرتون واضغط على الشمع وادخله لجوه علشان ما يبقاش فيه اي بقايا شمع باينه من بره ويبوظ معايا شكل الفانوس. حطيت شمع تاني على الاطراف علشان يثبت معايا اكتر زي ما اتعودنا قبل كده. بعد كده حطيت شمع وابتديت اقفل القاعده زي ما واضح كده. بعد ما القاعدة خلصت معايا وثبت كل الأجزاء فيها كويس هبتدي بقى أحط عليها شمع بالطريقة دي وأثبت عليها الفانوس. أكون متأكدة إن أنا حطيت شمع كفاية علشان الفانوس يثبت معايا وما يفكش معايا بسهولة. وكده ده شكل الفانوس بعد ما خلص معايا. حقيقي شكله جميل جدا. ناقص بقى نعمله الايد بتاعة الفانوس. جبت الفايب كلينر ده بيبقى سلك متغطى بالفرو، وابتديت اتنيه على 2 كده والفه، وابتديت احط عليه شمع عشان اثبته في الفانوس زي ما واضح كده. تقدروا تستبدلوا الخطوة دي باي شريط ستان او باي سلك عندكم زي ما انتوا تحبوا. وده كده شكل الفانوس. ابتديت بقى اجيب فايب كلينر كمان والفه على الايد بالطريقة الواضحة دي علشان يديني الشكل زي ما واضح كده.
وده كده شكل الفانوس. عملنا فانوس خشب من خامات بسيطة ومتوفرة، طريقة سهلة جدا وبسيطة. مستنية اشوف رأيكم وتنفيذكم للفكرة.